السلام عليكم ورحمة الله. إذا غادي نشوفوا هذا الدرس بالنسبة للبروميير اني بكالوريا اللي هو الدرس اللي تابع لي سوليسيون الكتروليتيك اي كونسونطراسيون، دونك اللي هو لا كوندكتونس اي كوندكتيفيتي. دونك في هذا الدرس غادي نتعرفوا اولا غنديروا ان بتي رابيل بالنسبه لداكشي اللي شفنا. دونك غادي نشوفوا من بعد كاسكو لا كوندكتونس، شنو هي تعني لا كوندكتونس، واش تعني لا كوندكتيفيتي دون سوليسيون ايونيك. دونك نبداو بلو رابيل دونك بيان لوبجيكتيف علاش اصلا حنايا غادي نقراو هذا الدرس. دونك هنايا تيقول لك pour surveiller le degré de pollution des mers, les experts utilisent des appareils des mesures qui sont placés dans les lieux différents des mers et des océans. دونك هنايا باش نقراو الجوده ديال المياه ولا درجه ديال التلوث اللي كاين في البحار، راه لي زيكسبير تيحطوا دي زاباراي سيغتان اباراي ديال تيقيسوا بها، دونك تيحطوهم في بزاف ديال البلايص اللي هما مختلفين في البحار وفي المحيطات. علاش؟ pour mesurer quelques grandeurs physiques. شنو هما هاد لي grandeurs physiques اللي تيحسبوا لينا؟ دونك كوم لا كوندكتونس et la conductivité. دونك هاد لا كوندكتونس ولا كوندكتيفيتي هي اللي تتقول لنا الدرجه ديال التلوث ديال هادوك لي مير او بيان لي زوسيون اللي كاينين في لا ناتور. دونك كاسكو لا كوندكتونس اي لا كوندكتيفيتي دون سوليوشن اي كومون لي اكسبلواتي دون اون ايتود شيميك. فاش ممكن اننا نحسبوا هاد لا كوندكتونس فواحد الدراسه كيميائيه. دونك ان بتي رابيل، دونك شفنا في العام اللي فات في الدرس ديال الالكتريسيتي بلي لو كورون الكتريك لو كورون الكتريك ne passe pas seulement dans les fils électriques، يعني ما تيدوش فقط في الاسلاك كما رسمنا في هذا في التجربه، راه ممكن انه يمر ايضا في لي سوليوشن qui contient des ions. Donc dans une solution aqueuse, le passage de courant électrique est assuré par le déplacement des ions dans la solution. Alors que هاد l'expérience اللي شفنا اللي فيها un générateur فيها un fil électrique. Donc le courant il passe dans le fil grâce à ces électrons. هاد l'électron هو le porteur de charge في واحد السلك كهربائي، ولكن ملي تنوصلوا هنايا في هاد لا سوليسيون الكتروليتيك. علاش سميناها لا سوليسيون الكتروليتيك؟ لانه كاينه فيها لي زيون، كاين عندنا MnO4-، كاين عندنا SO4-2-، وكاين K+ وكاين Cu2+. دونك ملي تيكون عندي هاد لي زيون تنقول بلي هذه لا سوليوشن سي اون سوليوشن الكتروليتيك. شنو الدور ديالها، شنو علاقتها هي باللو كورون الكتريك؟ دونك تنشوفوا هنايا لو سونس اللي داروا لينا بالاسهم هنا ديال MnO4- SO4- غاديين فيغ لا بورن بوزيتيف. دونك تيكون هنايا واحد التجاذب ما بين لا شارج بوزيتيف اللي كاين هنا وما بين لا شارج نيجاتيف ديال لي زيون كي بورت دي شارج نيجاتيف. لا ميم شوز دون لوتر كوتي، عندي هنايا لا بورن نيجاتيف هاد الصغيره يعني القطب السالب. شكون اللي غادي تجذب؟ بالطبع غادي تجذب لي زيون كي بورت دي شارج بوزيتيف، لي زيون اللي عندهم لي شارج بوزيتيف. يعني لو فيت ديال انه هاد لي زيون il passe vers le borne positive et les autres passent vers la borne négative. هاد لو موفمون ديال لي زيون هو اللي تيخلي لو كورون الكتريك انه يمر في هاد لو سيركوي، وبالتالي تيكون عندي ان سيركوي اللي هو فيرمي. يعني قدرت ندير هاني واحد اون لامب تقدر انها تشتغل ليا لانه كاين لو كورون الكتريك، يعني كاينين لي زيليكترون هما اللي تيمروا ليا لو كورون الكتريك. هنا لو كورون الكتريك هنا شكون تيتكلف به؟ تيتكلفوا به لي زيون اولا هاد لو سوليوشن الكتروليتيك اللي فيه لي زيون بلس اي لي زيون موان، لي كاتيون اي لي زانيون. دونك هنايا تنتكلم على لو رول ولا الاهميه ديال اون سوليوشن الكتروليتيك اللي انا تقدر تلعب الدور ديال لي في الكتريك بحال الكويفر بحال لو فير لانه يقدر تيوصلوا ليا لو كورون الكتريك. دونك حنا شنو غادي نديرو في هاد التجربه؟ شنو علاقه هذا بالدرس ديالنا؟ لا ميم اكسبيريونس اللي عندي هنا اللي فيها ان جينيراتور وفيها ان فيل وفيها دو الكترود. بلاص هاد لي دو الكترود غنعوضهم بدو بلاك وغادي نحسب انايا هاد لا كوندكتيفيتي اللي حنايا اصلا الدرس ديالنا لا كوندكتيفيتي ديال هاد لا سوليوشن ولا شحال السرعه ديالها فاش انا غادي توصل ليا هذاك لو كورون الكتريك، كيفاش غادي توصل هذاك لو كورون الكتريك في هذا لو سيركوي. دونك باش نفسروا اكثر نكملوا.
دونك هنايا في هاد l'expérience هي هادي اللي تكلمت لكم عليها ادروات. عندي ان جينيراتور ان فيل اي دو بلاك. هاد لي دو بلاك هما دو بلاك اون كويفر بحال مثلا اختاريناهم من النحاس كما غادي نقراو في لاكتيفيتي dans une solution de chlorure de sodium. donc درنا هنايا واحد لا سوليوشن اللي فيها le chlorure de sodium NaCl غتولي لنا Na++ Cl- اللي هو الملح. on dispose de plaques de cuivre parallèles identiques. درنا فيها جوج ديال لي بلاك ديال الكويفر النحاس بحال قد حطيناهم بشكل باراليل متوازيين مع بعضياتهم وربطناهم مع هاد لي في اللي مربوطين مع هاد لو جينيراتور اللي عنده une borne plus et une borne moins. Puis on réalise le montage de la figure ci-dessous. donc هنايا في هاد l'expérience غنربطو بالطبع معاها ان فولتمتر اللي تيتركب اون باراليل. لو فولتمتر غادي نركبوه اون باراليل مع هاد لو سيركوي و ان امبيرمتر اللي غيتركب اون سيري على التوالي يعني سوا هنا سوا هنايا. donc هاد لو فولتمتر تيقيس ليا لي طونسيون U en volt et l'ampermètre تيقيس ليا لي زانتونسيتي دو كورون I en milliampères soit en ampères بحال. donc les deux plaques et l'intensité efficace I et on obtient et on mesure simultanément la tension efficace U entre les deux plaques et l'intensité efficace I et on obtient les résultats suivants. donc تنقيسو U وتنقيسو التيار I. chaque fois تنغيرو حنايا في لا طونسيون في هاد لو جينيراتور و تيتغير ليا لا طونسيون تتغير ليا لانتونسيتي. دونك هادو هما لي فالور اللي حصلنا عليهم. شنو غنديرو حنايا بهاد لي فالور؟ غادي نرسموهم في اون كورب U en fonction de I. donc كما غادي يبان لينا هنا. donc représenter graphiquement U en fonction de I. on déduire la nature de la courbe. donc حطينا لي فالور ديالنا في هاد لا كورب U en fonction de I. خدينا كل سنتيمتر تيمثل 2 ملي امبير، كل 1 سنتيمتر الفوق تيمثل لنا 0.2 فولت. donc حصلنا على اون كورب اللي هي droite qui passe par l'origine. c'est une fonction linéaire, ce n'est pas une fonction affine, c'est une fonction linéaire qui passe par l'origine. donc la relation qui existe ici entre U et I. donc la tension efficace U et l'intensité efficace I sont proportionnelles. yani U est égal à le coefficient A fois I. وهاد A إلا حسبناه غادي ناخدو 2 points غادي نلقاو بلي هاد A c'est R هي la résistance de la portion de la solution délimitée. بحال كيف كنا تنقراو في الالكتريسيتي ملي يكون عندي تنقيس U et I تلقى بلي U تيغال R fois I و R هي la résistance اللي استعملنا في هذاك لو سيركوي. هنايا لقينا بلي U proportionnel à I. اذا هذيك لا فونكسيون A اللي حسبنا ou bien le coefficient de la pente راه هو R. واش تمثل R حنايا في الالكتريسيتي؟ تتمثل لا ريزيستانس. اذا في هذه الحاله R راه هي لا ريزيستانس ديال لا بورسيون دو سوليوشن ديليميتي، يعني المقاومه ديال هذاك الجزء ديال لا سوليوشن اللي استعملنا. يعني هنايا الماء اولا لي سوليوشن الكتروليتيك ديال الكلورير دو صوديوم تتصرف بحال لا ريزيستانس في ان سيركوي اللي فيه سولمون لي في الكتريك فيه الخيوطه. يعني هاد لا سوليوشن تتصرف بحال هذيك لا سوليوشن. دونك كونكلوزيون pour la portion de solution ionique يعني واحد الجزء صغير ديال une solution ionique اولا électrolytique اللي فيها لي زيون délimitée par deux plaques métalliques. يعني فيها واحد لي دو بلاك ميتاليك غادي نرجع نوريها لكم اللي شفناها في الاول ديال لاكتيفيتي هي هادي. دونك هي هادي. دونك هاد لا سوليوشن اللي هنايا حتى لهاد الشيء مع هاد لي دو بلاك راه تتصرف بحال اون ريزيستانس بحال المقاومه اللي الدور ديال المقاومه انه تيحبس لينا لو كورون الكتريك. دونك نرجعو نقراو لا كونكلوزيون. Donc pour la portion de solution ionique délimitée par les deux plaques métalliques, la tension appliquée et l'intensité du courant qui traverse la solution sont reliées par la loi d'Ohm. شنو تيقولنا la loi d'Ohm? U est égal R fois I. Donc ou bien l'ex I راه هي 1 sur R fois U و هذيك 1 sur R مقلوب ديال المقاومة
المقلوب ديال هاد غران ار اللي سميناها لا ريزيستانس هو اللي غادي نسميوه جي. دونك جي راه هي 1 sur r، دونك هي I sur U، l'intensité sur la tension. Donc le système international راه R se mesure en ohm، حنا عارفينها بلي en ohm. Donc المقلوب ديالها راه غيكون هو جي، و جي l'unité ديالها غتكون هي اوم موان 1، يعني مقلوب ديال لونيتي ديال ار اللي هي اوم، وبيان تنسميوها سيمنز، يعني السيمنز راه هي اوم موان 1. الا كانت ار قلنا هي لا ريزيستانس ديال لا سوليسيون، يعني مدى مقاومه المحلول للتيار الكهربائي، راه 1 sur ار اللي هي جي غتكون العكس، هي مدى قدره المحلول على السماح للتيار الكهربائي. اذا حنا ما غاديش نتسوقوا لهاد ار، حنا غنتسوقوا لهاد جي. كيفاش غادي نحسبوا؟ نعرفوا عندي دو سوليسيون بغيت نستعملهم باش انني ندوز ان كورون الكتريك، بالطبع غادي نستعمل ديك اللي غادي تدوز ليا لو كورون الكتريك كتر، يعني ديك اللي غادي تكون جي كبيره، يعني العكس غتكون ار صغيره بزاف. دونك اي سي لانتونسيتي دو كورون، يعني شده التيار بالامبير اللي تنقيسوها بالامبيرمتر، و يو سي لانتونسيون الكتريك بالفولت اللي تنقيسوها بالفولتمتر. ار سي لا ريزيستانس، اي جي هاد الجي اللي حنايا حسبناها قلنا هي العكس ديال لا ريزيستانس، راه تتسمى لا كوندكتونس دو سيت بورسيون دو سوليوشن. دونك لا كوندكتونس هي كما قلنا بالعربيه هي كيفاش انه اشنا هو او لا قدره ديال واحد لا سوليوشن الكتروليتيك على السماح للتيار الكهربائي انه يدوز، كيفاش انها تقدر تخلي لو كورون الكتريك انه يدوز. الا كانت شي وحده تخلي لو كورون يدوز اكثر من اون اوتر سوليوشن، تنقول بلي عندها اون كوندكتونس اكثر من الاخرى، لي دونك الجي هي هاد لا كوندكتونس. دونك اللي تقيسوها بالسيمنز، دونك لونيتي ديالها هي اس اللي تتقرا سيمنز. دونك شنو اللي تيأثر على هاد لا كوندكتونس اولا هاد لا كوندكتونس اللي حسبناها هي جي اللي هي اي سور او اللي هي 1 سور ار؟ شنو هما اللي تيأثروا عليها؟ يعني واش كيفاش ممكن انها تزاد، ممكن تنقص، شنو هما لي بارامتر اللي ممكن نلعبوا عليهم انها تغير؟ دونك اون سوليوشن une cellule conductimétrie est constituée de deux plaques métalliques parallèles de même surface S, distance d'une longueur L. Donc les deux plaques du cuivre اللي استعملنا اللي هما بحال هكا تنرسموهم parallèlement les unes par rapport aux autres. دونك شاك بلاك راه تتميز بواحد لا سورفاس. شنو هي لا سورفاس؟ بما انها عباره عن متوازي المستطيلات، يعني لا سورفاس ديالها هي العرض في الطول، الطول في العرض، هذه هي لا سورفاس ديالها. دونك كل وحده عندها اون سورفاس بيان ديفيني وبيان بالطبع راه بحال يعني تنهضر الا بغينا نقارنوا هذه مع لوطر سيلول. دونك هاد لا سيلول راه تيكونوا فيها دو بلاك اون كويفر اللي هما بحال عندهم اون سورفاس اللي تنرمزوا ليها باس، وتنخليو بيناتهم واحد لا ديستانس اللي تنرمزوا ليها grand L. Donc elle dit distance d'une longueur L est plongée dans une solution électrolytique. Donc تنوضعوها داخل ديال واحد la solution électrolytique. Et une solution électrolytique c'est une solution ionique qui contient des ions plus et des ions moins. Donc là, une activité. Donc dans une solution de chlorure de sodium, on introduit une cellule conductimétrie dont on peut varier les caractéristiques géométriques, la distance L entre les deux plaques et la surface S de leur partie immergée. Donc غادي نشوفوا حنايا كيفاش تيأثر هذيك S la surface S وهاد la distance ما بين les deux plaques على la conductance G. واش الا بعدنا بيناتهم entre les deux plaques واش غادي تكون la conductance كبيره ولا صغيره، او العكس مثلا ميم شوز بالنسبه لاس. الى وضعنا في لا سوليوشن الكتروليتيك واحد لا سورفاس صغيره، واش هي بحال الا وضعنا لا سورفاس كبيره كلها، كيفاش غادي تكون la conductance G في هاد لا سوليوشن الكتروليتيك.
Donc, كما قلنا في l'activité, on réalise le même montage de l'activité 1. Donc, dans l'activité 1, on détermine à partir des mesures de U et I la conductance G pour différentes dispositions des plaques. On obtient les résultats suivants. Donc, on fixe la surface S. Donc, la surface S dans la solution, il y a 1 cm². La concentration de la solution est 7 égale 10 moins 3 mol par litre. On fait varier la L. La distance entre les deux plaques. Je n'entends les résultats. Donc, L est égale à 1 cm. La conductance dit que G est microcentimètre. 1 microcentimètre est égal à 10 moins 6 Siemens. يعني هادو هما الأجزاء ديال سيمنز. لقينا فيه كتساوي 137 microcentimètres. Lorsque L est égal 4 cm, يعني بعدنا ما بين les deux plaques, لقينا G est égal 34 microsiemens. يعني نلاحظوا هنايا لا كوندكتونس كانت كبيره 137 ولات 70 ولات 34 ملي حنا بدينا تنبعدوا ما بين هذوك لي دو بلاك. يعني باش ما بعدنا باش ما كانت ال كبيره جي تتصغر. يعني هنا هما لي ريزولطا اللي حصلنا عليهم اللي درنا لا فيكساسيون ديال اس. مانتونو غادي نفيكسيو ال لا ديستانس انتر لي دو بلاك غنخليوها égale à 1 cm. la concentration غتبقى هي وغادي نغيروا لا سيرفاس. يعني غادي نغمروا هذيك لا سيرفاس ديال لي دو بلاك غادي نغيروها. في الاول غادي نغمروا 1 سنتيمتر كاري من بعد غادي نديروا 2 سنتيمتر كاري. يعني لا سيرفاس غاديه وتتكبر. غنلاحظوا باللي الجي حتى هي غاديه وتتكبر من 135 حتى ل 545. يعني جي سور اس راها هي فيكس. اذا حسبنا جي سور اس هاد لا 100 باردون جي sur S يعني 137 sur 1 غادي نلقاو بلي تيكال 1.37 لانه غيرنا من ملي سيمنز للميلي ميكروسيمنز للميلي سيمنز. لا ميم شوز هنايا في لي دو فالور لقيناوها تقريبا راها ما تتغيرش بزاف. يعني واش ممكن نلقاو علاقه ما بين هادو ما بين جي وما بين هاد ال وما بين هاد اس؟ لاحظنا بلي كل ما كانت جي ال كبيره جي تصغر. يعني ال راها متعاكسه مع جي. كل ما كانت لا ديستانس باردون لا سيرفاس كبيره كل ما كانت جي كبيره. اذا لا ريلاسيون ما بين هاد لي 3 بارامتر غتكون هي كالتالي. donc quelle est l'influence sur la conductance de la solution de chaque caractéristique géométrique de la cellule? L'influence de L. G diminue lorsque L croît, de plus que le produit G fois L reste constante, donc la conductance de la longueur sont inversement proportionnelles. يعني G لا بغيت نحسبها غتكون شي حاجة على L. L خصها تكون في المقام لأنه واحد تيكبر الأخرى تتصغر. العكس. Par contre S, l'influence de la surface S, G diminue, S diminue. G il augmente, donc S aussi augmente. Aussi le rapport G sur S reste constante, donc G et S sont proportionnels. alors غادي نلقاو بلي la conductance G اللي حسبناها في الاول لقيناها هي I sur U هي المقلوب ديال la résistance d'une portion de solution ionique de section S et de longueur L. هاد la cellule راها كتساوي S sur L. كما قلت كل ما كانت S كبيرة G تتكون كبيرة. كل ما كانت L كبيرة G تتكون صغيرة. لداكشي علاش درناها هنايا في المقام. دونك هي لا ريلاسيون الثانيه اللي شفنا في هذا الكور كيفاش اننا نحسبوا لا كوندكتونس جي en fonction des paramètres de la cellule اللي هما la surface et la longueur entre les deux plaques.